بسم الله الرحمن الرحيم. الفيديو الثاني وإن شاء الله الأخير من المحاضرة السادسة من محاضرات مادة الفيزياء النظرية جامعة العميد بعنوان Physics of the Cardiovascular System أو فيزياء جهاز الدوران. إن شاء الله بالجزء السابق تحدثنا عن القلب وعن تركيبه، تحدثنا عن تركيب الدم، قلنا القلب عنده 2 ventricles و 2 atriums. قلنا right ventricle right atrium then يستلم الدم غير المؤكسد، يمر الدم غير المؤكسد بعملية بالدورة الدموية الصغرى عن طريق pulmonary arteries، يصير له بالcapillary beds يصير gas exchange، فالدم يطرح الفضلات اللي عنده، ياخذ O2 من الرئة ويرجع لنا left atrium left ventricle، بعدين من left ventricle كل أنحاء الجسم عن طريق الcapillary beds يصير الجاز اكسشينج ويرجع لنا للليفت ventricle للرايت ventricle والرايت atrium. زين، قلنا الضغوطات مهمة نعرفها، تركيب الدم. إن شاء الله هذا الفيديو راح نحكي عن الضغط والتناضح وشون المواد تنتقل عن طريق شي يصير بالكابيلاري بيدز، شلون المواد الغذائية تنتقل، شلون السوائل تنتقل. كذلك راح نقوم بعض الحسابات الرياضية وبعدها إن شاء الله نختم. Osmotic pressure and hydrostatic pressure، الضغط الأوزموسي والضغط ضغط الاحتكاك خلينا نسميه hydrostatic. Osmotic pressure and hydrostatic pressure are two different types of pressure that can allow the movement of fluid from one point to a different point. يعني شنو؟ يعني الضغط الأوزموسي والضغط الهيدروستاتيكي أو يعني ضغط الاحتكاك هن نوعين من أنواع الضغط. Two different types of pressure اللي خلن الضغط يتحرك، اللي خلينا الموائع تتحرك من منطقة إلى منطقة أخرى أو من نقطة إلى أخرى. زين. In the same way, osmotic pressure ضغط الأوزموسي. In the same way that a mass will always naturally move from a higher to a lower gravitational potential. بنفس الطريقة اللي الكتل تتحرك من مناطق الجاذبية العالية لمناطق الجاذبية القليلة، دائما تحاول تتحرك بهذه الطريقة. Water will always move naturally from a high osmotic potential water potential. بس ارفوا لي انه water، مو مدى نحكي عن شيء ثاني هسه. مهم انه فد شوية يبقى ببالكم انه انا دا احكي عن الواتر، ما دا احكي عن شيء مرة شنو، ما دا احكي عن شيء ثاني. زين. water will always move naturally from a higher osmotic potential to a lower osmotic potential. Pure water is arbitrarily given an osmotic potential of 0. احنا دائما نقول انه هو الماء محايد، فدائما تنطبق عليه هاي القاعدة. However, if we add some solute molecules to the pure water, we are decreasing the osmotic potential by making it more negative. يعني إذا ضفنا شوية مواد ذائبة للماء احنا نقلل osmotic potential مالته، نخليه سالب أكثر. Since pure water has osmotic potential of 0 but the right side has a negative osmotic potential، نحكي عن هاي الحالة. Water will naturally flow from the left side to the right side down its osmotic potential gradient، يعني باتجاه التركيز الأعلى للمياه. movement of بقى هنا أنا عندي تشوفون إنه هنا أنا عندي تركيز أعلى للمياه، إنه 1 2 3 4 5 6 7 ذني عندي 18، فهنا أنا عندي أقل. أنا ما علي بالمواد الذائبة السوليوت، أنا علي بالمادة السائلة اللي هي المي يتحرك لي من هاي الجهة لهاي الجهة. طبعا هاي إذا عندنا semi permeable membrane، لأنه إذا ماكو غشاء هنا اختياري نفوذية راح تبقى على هاي الحالة، ماكو ماي، ما شايفين بحياتنا
كوب هيك يتشطل بيه، يعني شو يتشطل، يتكتل بيه جهة واحدة. فالمي هنا تحرك لي من low to high solute concentration. solute تحرك لي من تركيز الملح، بس مو تركيز المي. هو تحرك لي من تركيز المي اوكي، هو تحرك لي من تركيز الواطئ الى تركيز العالي بالنسبة للملح. اوكي، فعندنا هنا احنا شنو قلنا اوزموسيس. احنا ندرس على حالة المي المو نقي، لانه هذا ضايفي له املاح، ضايفي له ذوائب. وهسه نحكي عنه. Osmosis is the spontaneous net movement of a solvent molecule through a selectively permeable membrane. يعني حركة السولفنت المذيب بغشاء اختياري النفوذية إلى منطقة تركيز أعلى into a region of higher solute concentration، المنطقة تركيز أعلى للمذاب. in the direction that tends to equalize the solute concentrations on the two sides، للمكان اللي راح يساوي لي التركيز باتجاه راح يساوي لي تركيز السوليوت المادة المذابة بالجهتين. The force per unit area or pressure required to prevent the passage of water or any other liquidity solution through a selectively permeable membrane and into a solution of a great concentration is equivalent to the osmotic pressure. فشنو تعريف الosmotic pressure؟ راح نقول هو القوة أو الشغل أو الضغط اللي أني أستلزم، يعني اللي لازم أسويه عمود أمنع مرور المي المنطقة تركيز أعلى. زين، فهو هذا تعريف الosmotic pressure. من هنا the force لحد هنا. Hydrostatic pressure النوع الثاني من الضغط. Whenever a liquid flows along a pipe, the individual liquid molecules can collide with walls of that pipe. يعني لما أني أدي سائل دا يمشي هنا، الجسيمات مال السائل، الجزيئات مالته راح تحتك لي ويا الحيطان، فأحسوا عندي ضغط. These collisions exert a force, and if we sum up all these individual forces and divide by the surface area of the wall on each which the forces act, then we obtain the hydrostatic pressure. نتيجة الضغط هو القوة على المساحة. فذني هاي الاحتكاك دي يسوي لي قوة، وإذا جمعنا كل هاي القوة قسمناها على مساحة الحيطان راح يطلع لنا hydrostatic pressure. hydrostatic pressure ممكن يكون هو هذا تعريفه، اللي هو يعني the individual liquid، يعني ببداية تعطي overview وراها لحد hydrostatic pressure. هذا هو التعريف، واللي أنا ما أعتقد تجي تعاريف بالفيزياء. أوكي، فهسه احنا عندنا شلون يصير التبادل CO2 and CO2 exchange in the capillary system. شلون يصير التبادل بين منطقة التقاء الشرايين والأوردة. Capillaries are where fluids, gases, nutrients and wastes are exchanged between the blood and the body tissues by diffusion. اللي يقول لك الكابيلاريز هي المناطق اللي تنتقل بها الغازات والسوائل والموائع والمواد الغذائية والويست المخلفات بين الدم والأنسجة مال الجسم عن طريق الانتشار. Capillary walls contain small pores. هاي جدران مال الشرايين ومال الأوردة بيها ثقوب صغيرة that always allow certain substances to pass into and out of the blood vessels. اللي يسمحن التراكيب معينة انه يطبن ويطلعن من ال blood vessels، من الأوعية الدموية. لأنه يعني أنا إذا ترى الدم، يعني الشرايين ما هو واصلة كل خلية بالجسم، أكو ينتشرن من هنا.
وإذا يعني ولو هي مو كلش صحيح التشبيه بس شوية يعني يذكرني بالنودز اوف رانفير. قلنا أماكن unmyelated parts of the شو اسمه of the axon. فراح نجي هنا نحاول نوضحه إنه أنا عندي ثقوب pores اللي راح الطب تطلع وتدخل منها مواد. زين. Fluid exchange is controlled by the blood pressure within the capillary vessel. التحكم بها هو عن طريق البلد تحكم بها عن طريق نوعين من الضغط. is controlled by the blood pressure within the capillary vessel يعني عن طريق الضغط الهيدروستاتيكي داخل هذا الأوعية الدموية. and the osmotic pressure والضغط التناضحي خارجها. The osmotic pressure is produced by high concentrations of salts and plasma proteins in the blood. The capillary walls allow water and small solutes to pass between its pores but does not allow proteins. هاي كلش ضروري تعرفوها إنه allows water and salts but doesn't allow proteins. As blood enters the capillary bed on the arterial end, the blood pressure in the capillary vessel is greater than the blood pressure. شوفوا راح نقرأ الحكي نشرح على الرسم. ما راح أوضح هسه، حوضح من نقرأ على الرسم بس راح أترجم. The blood pressure in the capillary vessel ضغط الدم as blood enters the capillary bed لما يدخل الكابيلاري بنهاية الارتريول الشريان الصغير. The blood pressure in the capillary vessel ضغط الدم داخل الوعاء الدموي يكون أعلى من الضغط التناضحي مال الدم خارجه بالفسل بالمنطقة. فأنا شو راح يصير أدي؟ راح ينتقل أدي السائل من الداخل للخارج. At the middle of the capillary bed الضغط تقريبا متساوي بيناتهن اثنيناتهن، فراح يصير أدي حركة متساوية من الدخول والخروج. Gases, nutrients and waste are also exchanged at this point. On the venial end of the capillary بالفينيول راح يصير أدي الضغط داخل الفين كلش قليل، أقل من الضغط من برا، فبالنتيجة راح يدخلن. أوكي، فشو هسه أدي أنا هنا؟ هسه أدي أنا هنا تخيلوا إنه أنا أدي هاي الارتريول اند، بها غزارة من المواد بها غزارة من المواد الغذائية، وكذلك بها هواية سائل، مو بس بها غزارة بالمواد الغذائية. راح يجيني راح يطلع عندي هذا السائل، راح يطلع عندي السائل وتطلع عندي كل شو هاي المواد الغذائية هم، بس يطلع عندي أكثر شي سائل المحمل بالمواد الغذائية. راح يصير عندي هنا هاي المنطقة راح يصير عندي بيها مواد غذائية قليلة، كلش قليلة، لأنه أنا معظمها أحتاج أطلعها، وسائل كلش قليل هم. فهنا تقريبا راح يصير ضغط برا وجوا مساوي. راح يصير عندي هنا النوب بالارتريول اند راح يصير عندي مواد غذائية سائل كلش قليل، ومواد غذائية بعد هواية أقل. فش راح يصير عندي؟ راح ينتقل لي المي من منطقة التركيز العالي عن طريق الانتشار من منطقة التركيز العالي لمنطقة التركيز الواطئ السوائل. راح يجي يترس لي إياه فضلات وسوائل. هو شايل احنا الانتقال يصير على اساس المي مو على اساس الاشياء اللي بالسوائل. فهنا لانه كان اكو هواية مواد، لانه اكو هواية مي هنا ومي قليل هنا انتقل انتشار، ولانه هنا اكو شوية مي بالداخل وهواية مي برا هم انتقل عن طريق الانتشار. اوكي، فهي هاي الفكرة مالته. هذا الحكي مهم تفتهموه تحفظوه. زين.
تمام. Work done by the heart. هسه الشغل المنجز بالقلب. In a typical adult, each contraction of the heart muscle forces about 80 milliliters, 1/3 of a cup of blood through the lungs from the right ventricle. يقول لك بالاشخاص يعني البالغين الاصحاء، كل تقلص من تقلصات العضلة القلبية تطلع لنا تقريبا 80 مل من الدم، 80 مليلتر، تقي لنا تقريبا ثلث كوب من الدم، عن طريق of blood through the lungs، عن طريق دم مؤكسد عن طريق الرايت ventricle، البطين الأيمن. قلنا هذا اللي يتقلص بقوة كبيرة. And a similar volume to the systematic circulation. أو عفوا، الرايت ventricle يودي لي للرئة، ونفس systematic circulation من left ventricle، الدورة الدموية الكبرى. In the process the heart does work. In this process the heart does work. The pressure in the two pumps of the heart are not the same. In the pulmonary system، بالدورة الرئوية الضغط يكون قليل، وقلنا 25، وقلنا يكون 25 بالدورة الرئوية، لأنه المقاومة مال الجدران الأوعية الدموية تكون قليلة because the low resistance. The maximum pressure، الضغط الأقصى systole، typically about 25 مليمتر زئبقي. هاي وين؟ هاي بالpulmonary. حدا عندنا نحكي pulmonary is about 1/5، هو تقريبا خمس من السيستماتيك، من الدورة الدموية الكبرى. In order to circulate the blood through the much larger systematic network، لأنه يعني من الأكبر أدي الرئتين للجسم كله، طبعا الجسم كله. يقول لك القلب لازم يسوي لي ضغط كلش عالي، 120 مليمتر زئبقي of each cardiac cycle. During the resting phase diastole، الضغط الواطي يكون 80 مليمتر زئبقي. فيعني هذا اللي عرفناه لحد هسه. دورتين دمويات، واحدة تعطي واحدة يكون ضغطها 25 وواحدة 120 وهكذا. The muscles driving the left ventricles is about 3 times thicker than that of the right ventricle. العضلات اللي بالleft ventricle بالبطين الأيسر يكون 3 مرات أسمك من العضلات بالبطين الأيمن. In addition, the circular shape of the left ventricle is more efficient for producing high pressure than the elliptical shape of the right ventricle. يعني يقول لك الشكل الدائري للleft ventricle يكون فعال أكثر بتوليد ضغط أكبر من من elliptical shape، شكل هلالي للرايت ventricle. Okay. The work done W by a pump working at a constant، لأن القلب هو عبارة عن مضخة at a constant pressure P is equal to the product of the pressure and the volume pumped delta V. يعني W تساوي P ضغط delta V الحجم. We can estimate the physical work done by the heart by multiplying its average pressure by the volume of blood that's pumped. نقدر نحسب الشغل المنجز من قبل القلب عن طريق ضرب الافريج بريشر، معدل الضغط مالته، بحجم الدم اللي ينضخ. Actually, the pumping action takes place in less than 1/3 of a cardiac cycle. يعني هاي الحركة مع القلب اللب هاي قل لك الضخ بيها بس أقل من ثلث من الوقت، وراحة العضلة يكون ثلثين. The heart rate of a person is 120 pulse a minute. هذا السؤال. إذا كان عندنا شخص نبضة 120 نبضة بالدقيقة، احسب لي الأكشن تايم اللي هو الثلث، واحسب لي الريستنج تايم. فأنا اللي أحتاج أسويه هنا شنو؟ راح أحتاج أحسب الوقت الكلي وأضربه في 0.33 حتى أطلع الأكشن تايم، والباقي هو الريستنج تايم. زين. ف120 ضربة بالدقيقة يساوي 120 ضربة ب60 ثانية.
ضربتين بالثانية يساوي لي ضربة كل نص ثانية يعني. زين، الدقة الوحدة ثلثها تقلص وثلثها انبساط، فراح أجي أنا هنا أضرب. هسا أنا أريد هسا أنا طلعت لي إنه الدقة الوحدة تاخذ لي 0.5 ثانية، أريد أعرف الوقت مال التقلص إيش قد ووقت الانبساط إيش قد. راح أجي أقول 0.5 أضربها في ثلث يطلع لي وقت التقلص أو الانبساط، تقلص سوري، و0.5 أضربها بثلثين أو أقدر أطرح يطلع لي الوقت الباقي. time of relaxation. أعتقد واضح السؤال وما بي شي. طبعا أريد أرجع على شرح الكابيلاري لأنه ما مقتنع كلش بشرحي له. زين. example: a person has a systolic pressure of 150. شخص ضغطه 150 ملم زئبقي. diastolic pressure 100 ملم زئبقي. وهارت ريت 90 دقة بالدقيقة، قلبه يدق 90 دقة بالدقيقة. calculate the work done and the efficiency of the lower half of the heart if the energy consumption lower left half of the heart if the energy consumption is 6 واط. راح نجي هنا نشوف مطالبنا، نشوف معطياتنا اللي نعطيني اياه الضغط. اول شي اقدر اشوف نعطي لي سايستوليك ودايستوليك. اني ما عندي طريقة استخدم بها واحد من الاثنين، فراح اضطر اطلع من هنا افريج اجمعها نقسمها على 2. اوكي، نعطيني ضربات القلب اللي هي نعطيني ضربات القلب اللي هي قايل لي 90 بالدقيقة، ونعطيني الشغل المنجز عن طريق القلب، ويدني أحسب الكفاءة. هسه شوف شلون نحسب الكفاءة. بالبداية أنا عندي قانون الشغل يساوي الضغط في الحجم، هذا هنا. فحطلع الضغط يعني متوسط الضغط أو معدل الضغط 125 ملم زئبقي أو 166,250 داين على سنتيمتر مربع. زين، بقى عندي دلتا في. كمية الدم بكل ضخة، هاي حفظ 80، هذا حفظ 80. ثواني بس. amount of blood in each beat كمية الدقة، كمية الدم بكل دقة على عدد الدقات بالثواني. زين، فراح اجي هنا اني 80 ملي بالدقة بالثانية الوحدة، واني عندي 90 دقة بالدقيقة، اقسمها على 60 ثانية بالدقيقة الوحدة. راح اجي اضرب ذني المقدارين 80 في 90 واقسم على 60 عم يطلع لي بالثانية الوحدة حتى اني اوحد وحداتي. تمام، ف80 في 90 تقسيم 60 هو 120 سنتيمتر مكعب. 80 مليلتر للضربة بالثانية الوحدة في 90 ضربة بالدقيقة في 60 ثانية كل دقيقة، راح يطلع لي 120 سنتيمتر مكعب. راح أجي أطلع الشغل W تساوي P دلتا V. هو بس اجيت أنا عوضت وحولت الوحدات وطلع لي هو نعطيني الشغل الكلي، وهسه أنا شفت الشغل المنجز ايش قد. فالكفاءة هي الشغل المنجز على الشغل الكلي في 100%، اللي هي 1.995 تقسيم 6 في 100% يطلع لي 33.25% كفاءة قلب هذا الشخص. أعتقد هاي مو كلش وضحت، بس أنا عندي هاي دلتا في تساوي لي الدلتا في تساوي لي كمية الدم اللي ضخها الشخص بالثانية الوحدة بعدد، يعني هي هاي أنا مقسم 90 على 60 وضاربها في 80 بعدد الدقات بالثانية الوحدة. أوكي، يعني هي هاي كمية الدم
بعدد الدقات في الثانية الواحدة. هاي بس دا أشوف عدد الدقات بالثانية الواحدة شقد عن طريق هاي العلاقة. هاي كأنما علاقتين. زين، ذني حفظ يعني هو المفروض ذني يطوهن بالامتحان بس حفظوهن شو تسوون يعني هن سهلات. pressure across the blood vessels wall. هسه الضغط بداخل الأوعية الدموية ما أخذنا. The greatest pressure drop in the cardiovascular system. أكثر هبوط للضغط يصير بالكارديوفاسكولار سيستم. جهاز الدوران هو منطقة الارتريولز والكابيلاريز، ومنطقة الشرايين الصغيرة والكابيلاريز اللي هي منطقة التقاء الشرايين بالأوردة. The capillaries have very thin walls. الكابيلاريز محيطان كلش صغيرة يعني كلش رقيقة that permit easy diffusion of O2 and CO2. In order to understand why they do not burst, we must discuss the law of Laplace. عم نفتهم هنا ايش ما ينفجرن لازم نناقش قانون لابلاس اللي قلنا لنا انه الشد على جدران الانبوب. The tension in the wall of a tube is related to the radius of the tube and the pressure inside the tube. مرتبط بعاملين، مرتبط بقطر الانبوب وبالضغط داخل الانبوب، لانه التنشن قوة، ترى الشد قوة والضغط قوة على المساحة. Consider a long tube of radius r carrying blood at pressure p. We can calculate the tension. يعني قلنا انبوب طويل قطره r شايل دم ضغطه p. نقدر نحسب التنشن الشد عن طريق العلاقة الرياضية T تساوي R في P. أوكي، زين، بقى عندنا ذني موضوعين بسيطات كلش ونختم إن شاء الله. Bernoulli's principle applied to the cardiovascular system. Whenever there is a rapid flow of a fluid such as water، لما يكون أكو تدفق قوي السائل مثل المي، the pressure reduced at the edge of the rapidly the pressure produced الضغط اللي يصير لي بحافة السائل the pressure reduced الضغط يقل بالحافة مع السائل. Bernoulli's principle based on the law of conservation of energy. قانون برنولي أو مفهوم برنولي بالنسبة بالاعتماد على قانون الحفاظ على الطاقة. الضغط in a fluid is a form of potential energy. الضغط داخل السائل هو واحدة من أشكال الطاقة المخزونة، لأنه هو عنده قدرة إنه يسوي لي شغل قوي. in a moving fluid there is a kinetic energy. بالسائل دا يمشي أكو، وهو هذا أساس عمل السدود اللي تولد لنا طاقة كهربائية. إنه هو يجي هذا السد وهذا أكو نهر دا يمشي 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 يجي السد يحبس المي وراه، يفتح فتحات صغيرة، وهاي الفتحات صغيرة يطلع منها المي شلون التوربين، يطلع منها المي بقوة كلش عالية جت، وهذا يفر لي توربينات، والتوربينات هاي يفر لي توربينات، والتوربينات هاي تولد لي طاقة كهربائية. زين، in a moving fluid there is kinetic energy due to the motion. بالمواعي المتحركة أكو طاقة حركية بسبب الحركة. تدون K تساوي نص mv squared اللي هي V هنا السرعة. The kinetic energy can be expressed as energy per unit volume such as ERGs or per cubic centimeter. حكي زايد بس هو يعني الطاقة لوحدة الحجم. If fluid is flowing through a frictionless tube، إذا السائل كان دا يمر بتيوب أو بأنبوب ما باحتكاك، the velocity increases in the narrow section and the increased kinetic energy Ke of the fluid obtained by a reduction of the potential energy of the pressure in the tube. الحكي المهم
إذا يقول لك إذا سائل يمر لي بأنبوب ما بيه ضغط، السرعة مالته تزداد بالمناطق الضيقة، والسرعة قلنا تتناسب ويا الكينيتيك انرجي، فتزداد الكينيتيك انرجي. لأنه أنا دا أزيد الضغط داخل التيوب، فدا أزيد البي E، فدا أزيد الكي E. As the velocity reduces again on the far side of the restriction, the kinetic energy is converted back into potential energy. لما ترجع أقل عندي سرعة ترجع لي الكينيتيك انرجي، الطاقة الحركية تتحول لي بعد مرات طاقة كامنة. and the pressure increases again as indicated on the manometers. هو هذا اللي يصير ترى يعني بالسدود، اللي يصير بأجهزة الضغط. فهاي ما أدري إذا حفظ أو مو حفظ، من الدكتور نزل فيديو تأكدوا. The often cited example of Bernoulli equation أو تأثير برنولي is the reduction in pressure which occurs when the fluid speed increases. يقل الضغط لما تزداد السرعة. أوكي، هسه هو هذا اللي عرفناه من هنا، إنه يقل الضغط لما تزداد السرعة is the reduction in pressure which occurs when the fluid speed increases. لأنه أنا من دا أزيد لهاي يقل الضغط، ماكو احتكاك احنا قلنا، increased fluid speed. اوكي، بقى عندنا شغلتين اللي هي heart sounds وبعض الأمراض تصيب القلب. يقول لك heart sounds heard with a stethoscope are caused by vibrations originating in the heart and the major vessels. قلنا الصوت اللي نسمعه بالسماعة مع القلب هو بسبب اهتزازات بالقلب وبالأوعية الدموية الكبيرة. The opening and closing of the heart valves contribute greatly to heart sounds. الانفتاح والانغلاق مع الهارت فالفز مع الصمامات القلبية هو يساهم بشكل كبير بالصوت. Turbulent flow occurs at these times and the vibrations produced are often in the audible range. دائما vibrations يكون بالمدى المسموع. The amount of the quality of the sound heard depends on the design of the stethoscope, تصميم السماعة, as well as pressure on the chest, its location, orientation of the body, and the phase of the breathing cycle. then كلهن عوامل. هذا آخر عامل. The physics of some cardiovascular diseases. بعض الأمراض اللي تصير عندنا بسبب بالجهاز الدوران. Anything that increases the muscle tension or how long it will act increases the workload of the heart. أي شيء زايد لي الشغل اللي يحتاج يسويه القلب أو زايد لي الشد اللي عليه راح يسوي عندي مشاكل، مثل high blood pressure ارتفاع بضغط الدم. hypertension causes the muscle tension to increase in proportion to the pressure. يزداد عندي التنشن ويزداد عندي الضغط، هو هذا ارتفاع الضغط. A fast heart rate tachycardia increases the work since the amount of the times the heart muscle spends contracting increases. التاكيكارديا ارتفاع ضربات القلب، زيادة بمعدل ضربات القلب، يعني يصير سريعات خفقان. increases the workload يزداد الشغل، لأنه كمية الوقت اللي لازم يدق به القلب يتقلص بيه تزداد. فذني مهمات حفظوهن هن وأسبابهن مهمات. والله خاف يجن، يعني أنا أتوقع هالشي أشياء تجينا أول مرة ناخذ مرض، مو أول ما ناخذ مرض، بس هن مهمات الأمراض. To reduce the workload of the heart, bed rest and autotherapy are prescribed. عمود يقلل لنا الشغل مع القلب. البيد رست واحد يرتاح بفراشه، و O2 therapy are prescribed يعطوه أكسجين. Giving O2 increases the O2 in the blood so that the less blood must be pumped to the tissue. لأنه أنا مثلا إذا عندي يعني يشوفون في هيك الناس اللي عندهم كورونا مثلا، تشوف ضربات قلبه كلش أكسجينه اوكي زين، بس ضربات قلبه كلش عالية. القلب ده يحتاج يدق هواية، يلا
يلا دي يطرح هذا الدم اللي ما بيه هواية أكسجين، عرفتوا؟ فكل ما زاد الأكسجين كل ما القلب ارتاح. Other heart diseases such as heart valve defects، مشاكل بالصمامات. Type of heart valve defects عندنا اثنين، stenosis و inefficiency. Stenosis, the valve does not open wide enough، ما يفتح بشكل كافي. The work of the heart is increased because a large، لأنه صارت أدي الفتحة ضيقة، يعني لأنه مثلا هذا المكان فاتح لي وأنا أدي هواية الدم لازم يطلع من هنا، فالقلب أكيد لازم يسوي شغل أكثر على مود يطلع لي الدم من هنا. and the blood supply to the general circulation is reduced. هاي حفظ، والسبب حفظ، والاسم حفظ، باقيات أعتقد. inefficiency، قلة الكفاءة. the valve does not close well enough، ما ينسد بشكل كافي، فينخبط لي inefficiency, some of the pumped blood flows back into the heart so that the volume of the circulated blood is reduced. هذا يعني أنا قلب مو يطلع لي، قلنا آخر شي يطلع لي من يعني هو مو هيك صاير تقريبا هنا 2 وهنا 2، وقلنا آخر شي يطلع لي من الليفت فنتريكل طلع لي عن طريق الأيورتا، فمرات الصمام ما ينسد عادل ورا التقلص، فقسم يرجع لي للقلب، فالفوليوم the volume of the circulated blood is reduced. يعني اثنيناتن نفس المشكلة يسبب الستينوسس والinefficiency. The functions of the blood، وظائف القلب، وظائف الدم. red blood cells carry oxygen from the lungs to the tissues and carbon dioxide from the tissues to the lung. واضحة ما يرادها توضيح، أوضح من عين الشمس. blood plasma transports antibodies. البلازما تودي لي أجسام مضادة which protects the body from infections, carrying food substances absorbed from the intestines and takes waste products to the kidneys for exertion. يعني همين تنقل لي مواد غذائية جايتني من الأمعاء وتأخذ الويست برودكتس المخلفات توديهن للكلية عم تصفيهن. It also transports hormones، تنقل لي الهرمونات secreted by endocrine glands to their sites of actions، تنقل لي الهرمون من الاندوكراين من الخلية اللي أفرزتها للدم المكان لازم تشتغل بيه. Clotting factors circulating in the plasma prevent blood loss whenever blood vessels are damaged or broken. أكو أدنى مواد تسوي تخثر بالدم، هاي تسوي لي خثرات على مود يعني على مود لما ننجرح ما يكد دمي كله، prevents blood loss whenever blood vessels are damaged or broken. Blood also regulates the water content of tissue cells، يحافظ لي على كمية المي بالتشو. ذني مهمات طبعا مهمات. Blood buffers chemicals within the body, maintain the correct acidity of body fluids، يحافظ لي على الحموضة بالجسم بالسوائل الجسمية. Enzymes may be transported by blood plasma which also distributes the heat produced by metabolism. الإنزيمات همينة تنتقل لي على البلازما، فهسه قلنا الإنزيمات والهرمونات والمواد الغذائية كلهن والأنتي بوديز كلهن ينتقلن عن طريق البلازما. السؤال الوحيد اللي جاي على هاي هو هذا: if the systolic pressure in the systematic circulation is 125 then the systolic pressure of the pulmonary circulation is 25. بس هذا السؤال جاي، ما جاي أي سؤال غيره. زين ما أدري، هاي أني شرحتها، إذا تعتقدون إنه يراد لها بعد شرح فقلوا لي عليها، لأنه حسوي بعد فيديو مراجعة سريعة ل6 محاضرات. إذا تعتقدون عندها بعد شرح نشرحها إن شاء الله. إن شاء الله نكون ما قصرنا وياكم، واللي عنده أسئلة دزليها عن المعرف مالتي إن شاء الله أجاوبكم عليها بغضون فترة، يعني والله مشغول كلش، فأذروني إذا ما أجاوب بسرعة. في أمان الله.